السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم مصبحه عليكم وباديه يومي من لمسه العود. بخورنا اليوم على حسب لمسه العود، ما شاء الله. شوف، عرفتوا البنات، البخور عندهم كيحمق. وينو اللي سويتي لي الحين؟ هو هذا. وينو هذا؟ ما شاء الله، سوالي من هذا ريحته تهبل. وهذا الصراحة ما شاء الله عليهم، الله يحفظهم، ريحه ولا اروع. تعرفوني انا مع البخور كنحماق عليه. نجيو نبخروا مكاننا. يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم، اللهم ارزقنا من واسع رزق يا ارحم الراحمين. ما شاء الله، ريحه غزاله عشان تجلس الريحة في الملابس، يكون فتحة خير علينا يا رب. حسنة جالسة تبخر. اليوم غيرت المانكانات، انا اخترت هذا الفستان غزال البنات، ولكن انا ما لبسه ولو في الاحلام. ما لبسه مستحيل، لانه يريد وحده تكون ما شاء الله عليها جسمها حلو يكون مانكان. اما انا ما شاء الله عليا مستحيل. ما شاء الله، دابا جيت دقت من هذا الشوكولات كيحمق غزال. مشيت جبت تليفوني وجيت نصور لكم. عنده بزاف النوعيات، كاين بسكوت وشوكولا كوكيز، هذه فنه، كلشي زوين ما شاء الله. هذا كيك ما شاء الله. هذا الشوكليت كامل داخل كامل، هذه ميرون شوكليت. هذه عجبتني، هي اللي رجعت مشيت الحين. انا معدية دقت وحده ومشيت جبت تليفوني وجيت، لانه يستاهل التشجيع البنات. غزاله هذه كتحمق، هي اللي دقت. كيك. وباينه مادام هذه زوينة يعني كلهم زوينين. هذا المحل اسم ديالو رد كريم. عندكم مقر صح؟ عندكم محل في الخوض ما شاء الله، الله يوفقكم. غنخلي لكم بطاقة ديالو، ها هي هنا رقم التليفون. كبشروها سكان مسقط، سكان عمان. ها هو، عرفتي غزال غزال، واحد اللذة زوينة. أول مرة ناخد شي حاجة شوكولا ما فيهاش بزاف ديال السكر، فنة. لكم جارتي اللي مقبله معايا، قلت لها غادي نصور لك تنتيا نديرك في الفيديو باش يشوفوك الناس يتعرفوا عليك. هذا رقمها، ها هو. كتبيع عطور غزاله البنات، فيما كتجي كتهضر معايا كنشم فيها عطر كنلقاه من عندهم. كتبيع عطور غزاله كتحمق. قولي لهم على عطورك، شرحي لهم. عطور منزلية، صنعي منزلي. براندات عمانية أخلطهم بروحي. ما شاء الله عليك. عالمية، براندات فرنسية، في عندي brand أمواج. هادو امواج؟ أيوة، في أمواج، هذا عطر أمواج بربروس. ما شاء الله، الريحة فنه. ريحة اللبان فيه. وعندي هذيلا لافير، blue لافير، بخور لافير، نفس الشيء، براندات فرنسية. هذا هو اللي شميت في قبيلة، ريحته فنه. وهذيلا هذا عندي الفخامة، هذا روحي عاملة يعني زيوت روحي عاملة. زوينين كلهم. لا هنا عطر ينسيك في عطر. هذا brand منزلي البنات، كيديروا تصايب من المنزل، عطورها كلهم زوينين. انا صورتها لكم وندير لكم رقمها تعرفوا عليها، ربما تعجبكم شي حاجة تولوا زباين عندها. الله يوفقها ويوفق الجميع ان شاء الله. الله ييسر لك امورك اختي، الله ييسر امور. جارتنا هذه، جارتنا كل مرة كنجي عندها كناكل من الطوس. شبعت حلو والله. الله يعافيك حبيبتي. جايبه معاها قهوة، جايبه معاها قهوة عمانيه عمل الاكواب، وجايبه معاها الحلو. كل مرة كنجي عندها نسلم عليها وناخذ الحلو ونرجع. جارتنا حنا هنا وهي هنا. الله ييسر امور الجميع ان شاء الله. هادو كلهم جيراني. هذا جارنا العهد العود، في شباب كيبيعوا دهن العود وعطورهم الخاصة. شوف شو نصور لكم من هنا، كيبيعوا المصرات. مصرات قلت لهم كيبيعوا المصرات. زكية كتضحك عليا. كيبيعوا المصار والعود، كيبيعوا كل شيء. هاي العهد للعود، عهد العود. ها نصور لكم ما شاء الله، الوان فن الالوان. عجبني هذا اللون غزال، هذا سوا زوين. مصر وين عندكم المحل؟ احنا متجر الكتروني. اونلاين، تجارة اونلاين. وين رقمكم؟ موجود هذا الرقم اوضح هنا. هذا كيبيعوا بحالي اونلاين. هذا الرقم ديالهم انستغرام. ما شاء الله عجبتني هذه العباية، وهذه فنه، وهذه مطروزه البنات، هذه تاهي فنه. هذه مصممه حال حدانا. عجبتني، لكن اذا عندها شيله مثلا في هذا اللون بس، في هذا كانت بتجي احسن. عندهم عطور وعندهم كل شيء تبارك الله. حكايات ليلاس الاسم ديالهم. ديال الصلاة واعرين. العفة اسم البنات. واللباس ديال الصلاة كيحمق كيحمق كيحمق. شوفوا الثوب كيفاش داير. انا غناخذ وحده عجباتني، ماشي غير الثوب، هو راه كل وحده وعندها الثوب ديالها في شكل. الفصاله باش مصايباها، وشوفوا اللويدات كيفاش مخدومين. شوف غزاله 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 كتحمق. 15 ريال. انت كاين هاد اللون الابيض، كاين هادي في ال gris حتى هي زوينة، كاين هاد الموف. شوف روعه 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 روعه. وحده تنسيك في وحده، عرفتي هذه كي كنحس بها. شوفوا كيبان لكم الثوب من بعيد، شوفوا عرفتي رطبه وبارده، تصلي فيها وتقعدي تقراي فيها، يعني تقعدي لابساها وتقراي، واعرة فنه. شوف انا نوريكم من الكميمات تعرفوا اللوينات اللي كاينين. كاين هذا الخضار، هذه كانها صلاليه، لا قندوره. كاين هذا البني، اوه زوينة هذه فنه، حتى هي توبها بارد. هذه حمقاتنا فنه. هذه هي هذه اللي قلت لكم عجباتني، باردة فنه. عندك رقم تليفون هنا قدام؟ ايوا البنات ها هو رقم تليفونها اللي بغى ياخذ من عندها ويتواصل معها واتساب، وترسل ليه التصاور وترسل ليه الالوان اللي عندها. الصلايات واعرين واعرين واعرين، حمقوني حمقوني. عاد انتبهت ان راه حتى هاد الشيله اللي لاصقه في القنت ديالها دايرة لها هذا. شوفوا كي جات غزاله يا البنات. انا هذا هو اللون اللي غناخذ، هضرت معاه دابا غناخذ انا هذا اللون ان شاء الله، وخلاتها ليا ب 12. هاد البيضاء ما تنقصش على 15، اللوان تنقص 12 ريال. خديت هادي ان شاء الله، الله يدخل عليا بالرزق. زوينة زوينة هادي، واخا نكون في العمرة نلبسها ونمشي بها حتى الحرام وكل شيء. فنه محترمه وانيقه، غزاله غزاله. الاخت عندها شغل يدوي. غنعرفكم على المعرض من هنا. من الفيديو بلا ما اللي ما عندهاش شي حاجة بغاتها شافتها بلا ما تجي. نعرفكم من هنا اشنو كاين. تخدم ما شاء الله على الكروشي. صنيديله، طربوش، ما شاء الله تبارك الرحمن. الله ييسر امورك ان شاء الله حبيبتي. les accessoires. السلام عليكم، كيف حالك؟ طيبه؟ جارتك، انا جارتك هنا قريب. تسلمي حبيبتي. اكسسوارات ايطالية عادية ذهب. مط ابيض هذه. فاطمة تعالي اشتري اسمك، تعالي فاطمة. وينك يا فاطمة؟ في اسماء كلها ولا فاطمة بس؟ لا، هذه يعني حسب الطلب. ايه، يعني اذا اريد اسوي اسمي اطلب عادي. بكم؟ 8. 8 ريال. اكسسوارات ايطالية مطليه بالذهب. شوف. هذا طقم كامل. عندك محل ولا تبيع اونلاين؟ لا والله. اعطيني بطاقة نشوف. غنخلي لكم رقمها البنات. شوفوا هذا زوينة، عجبتني. هذا طقم كامل. ايوه. سلسال، حلق، خاتم. بكم هذا؟ هذا ب 13. 13 ريال. طقم كامل هذا البنات ب 13، فيه السنسال والخاتم واسوار وحلق. هذا حلق اللي الفوق ما ديتهاش فيه. كاينين ها هما البنات خريسات و gourmette والسلسله وخاتم، طقم كامل. وهذا الرقم كتبيع اونلاين، سجلوها تابعوها، ربما تشوفوا شي حاجة تعجبكم. الله ييسر امور الاجمعين ان شاء الله. جيت لقيت جارتي جالسة كتحني. ما شاء الله، الله يحن علينا اجمعين ان شاء الله باذن الله. تبارك الله عليك. امانيه اللي تحني لك؟ حنيت انا، فرحت براسي قبل ما نجي للمعرض. ليلة المعرض كنت عروسه. امين يا ربي امين. صراحة انا خاطري فيها من مده، وما تعرفين ما شقا وداكشي. دابا قلت فرصة 5 ايام ما غنغسلش مواعين، ما غاديش نشقى، ما غندير والو، خليني نستمتع بالحنه. داكشي علاش مشيت حنيت عاد جيت. هذا ديالك ياك؟ انا شحال انا ما حنيت. انا مده، انا رغم ان كانت عزيزه عليا الحنة ما كنحيدهاش من يدي، ما بقيتش حنيت، ما بقيتش حنيت. ايوا الله يرحمه ويرحم خويا ويرحم موتانا المسلمين ومسلمات ومؤمنين ومؤمنات اجمعين يا ربي. هادشي كلشي مغربي ياك؟ دايرة جارتي كتجمع معايا كل نهار، واول مرة غنجي البوت عندها. ما كنتش عارفه كانت صحابك حدانا، والله كتكون عند ام سفيان. الصابون ديال النيله الزرقاء البنات بزاف كيسولوني عليه، حقاش انا عندي ديال كارل الفاسي. هو ديال النيله الزرقاء، ها هو عند الزيت ديال اركان، النيله الزرقاء، زيت الاركان، الصابون البلدي. ما تقوليش انا اللي كنبيع الصابون البلدي، ما تقول الدنيا هانيه. ما تقوليش الصابون البلدي. كنضحك كنضحك. قالك الحوانت متساتفه والارزاق مختلفة، الله يسهل علينا اجمعين. المطليه ها هي المطليه البنات، المطليه اللي دايرة الترند. ها عكريو الحناك وعكري الفم. الله ييسر ليك، الله ييسر ليك. هذه عندها البخور كلشي تا هو زوين. مطليه كلشي كيسول عليها الصراحة. وعندها الصابون، ها هو الصابون البلدي. حتى هذا صابون ياك؟ النيله، النيله، النيله بودره، هي النيله الزرقاء بودره. وعندها الصابون البلدي حتى هي. تبريم. تبريمه الحمام. شحال هذه؟ يجي من طرفك. ان شاء الله جي ودير لكم تخفيض. مرحبا. ترحب بك الجنة ان شاء الله. وعندها كينتا، عندها بزاف د الحوايج زوينين. عطيني نخلي اليوم الرقم ياخذوه. خذي رقم 922. نقيدوا لهم دابا؟ غنقولوا لهم قولي 9 22 9 22 6 8 6 8 6 2 5 6 2 5 ان شاء الله. ها هي ما عندهاش بطاقة، قلت لكم الرقم اونلاين. الله يسهل عليك اختي، الله يسهل عليك. امين اجمعين امين.